مرحبا، رجعنا لكم فيديو جديد، تحدي الهمس. التحدي رح يكون انه بدنا نشغل صوت عالي في السماعة ورح نحطه على ودن حد، واللي حاطط السماعة رح يحاول يفهم الكلمة اللي قباله بحكيها، وإذا فهمها بياخذ نقطة والعكس كذلك. أول إشي رح ناخذ ورق، وطبعا في نهاية الفيديو هدية للي بيفوز، ورح نشوف كيف بده يصير التحدي. خليكم معنا. قبل ما نبدأ كمان لا تنسوا تحطوا like، share، subscribe، وفعلوا جرس الإشعارات. خلينا نبدأ. أول حاجة أنا أبدأ. استنى شوي بدي بكرة العيد. ايش؟ بكرة العيد. مش سامعة. ما انت طبيعي انك مش حتسمعي. بكرة العيد. بكرة الجمعة. بكرة العيد. بكرة العيد. ايوه yes، فزت اول نقطة الك. طيب ماشي، لسه التحديات جاية، يعني الجولات جاية، لسه دورك. هلا دوري، بدي اخذ اي ورقة، هاي ورقة. جاي على بالي تفاح. واحدة واحدة. جاي على بالي تفاح. مش فاهمة. جاي على بالي تفاح. شهد أكلت تفاحة؟ لا. جاي على بالي تفاح. في شهد صح؟ لا. جاي على بالي تفاح. شارع. مش جاي على بالي تفاح. شهد أبو التفاح. جاي على بالي تفاح. خلص. جاي على بالي تفاح. بدي احكي فيه بالموضوع تفاح، بس مش قادرة اجيبها بالضبط. ماشي حجيبها ابو التفاح. طب ماشي دورك. يلا هات، خذ هدول. wow، بس إذا عرفتيها بدك تجيبي لي هدية. اليوم عيد ميلادي. اليوم عيد ميلادي. عيد ميلادي. يلا جيبي لي هدية. يا حلوة. سم. 2-0. طب ماشي، طب ماشي، يلا يعني. استنى ورقتين. جوالي طافي. جوالي طفى. جوالي طافي. جوالي طافي. صح. خلص. 2-1. طيب ماشي، الواحد بيصير 2. دورك. رجليها. معكرونة بشاميل. ايش؟ معكرونة بشاميل. بدي اكل. والله شو علاقة؟ إلها علاقة. بدي لا، معكرونة بشاميل. ايش؟ معكرونة بشاميل. معكرونة بشاميل. بشاميل. 3-1. ماشي بجيبك. لعبة ليجو. لعبة ليجو. جوال نوكيا؟ لا، واثقة من نفسها، مش واخد بالك. لا، معك 3 غلطات. لعبة ليجو. لعبتنا، لعبتكم، لعبتهم. أنا نسيت. لعبة ليجو. لعبة ليجو. ليجو الجا هنا بينا كاف. 3-1. يا الله. يلا يا هاني. بدي اشرب نسكافيه. بدي اشوف. بدي اشرب نسكافيه. بدي اشرب. بدي اشرب نسكافيه. بدي اشرب نسكافيه. شاطرة. 4-1. Yes. يا الله مش حجيبك. وهلا دوري. خليك في البيت، خليك في البيت، خليك في البيت. صح، واخيرا واخيرا. هلا 3 1 2 4 2 4 2 4 2. بدي احكي انصدمت. يلا اخر واحدة. خلص واضحة انك انت فايزة. عقمي ايدك منيح، هاي مش حتعرفيها. عقمي ايدك منيح. ايش؟ عقمي ايدك منيح. عربي في الامتحان، عربي في الامتحان. ايش هذا؟ عقمي ايدك منيح. قربي على الجوال، تقربيش خليك بعيدة. عقمي ايدك منيح. اعملي تعمليش اشي. عقمي ايدك منيح. ايش؟ عقمي ايدك منيح. خلص الوقت. عقمي ايدك منيح. والله فكرت عربي في الامتحان. عربي في الامتحان؟ والله فكرت عربي في الجامعة الأمريكية، بتذكرها؟ هلقيت دوري واخر جولة، واذا شهد عرفتها رح تصير تعادل ونتقسم الهدية انا وياها. فكرتك بتحكي علي. يلا هي وين؟ هيها. استني اتاكد. احمي نفسك، احمي عيلتك. احمي نفسك، احمي عيلتك. بنفسجي لون الباب. لا، احمي نفسك، احمي عيلتك. احمي نفسك، احمي عيلتك. افتح الباب. احمي نفسك، احمي عيلتك. امسك بايدك، تمسكش حاجة. احمي نفسك، احمي عيلتك. لازم اعرفها. احمي نفسك، احمي عيلتك. ارمي الكيس في الزبالة. ترميش حاجة خلص. احمي نفسك، احمي عيلتك. كبيرة الجملة. وهلا الهدية اللي لحالي. طب بنفعش هيك، احنا خوات وبنحب بعض يعني. استني قبل ما تفتحي، افتحه انا واتوقع ايش حيكون فيه. اتوقع متوقعة بلوزة يا بوت يا بنطلون. لا بوت، بوت بوت. بوت. بس ليش علبة كبيرة مش عارفة. افتح؟ ما لا افتحي هيك عشان يشوفوا هم كمان. 1 2 3. wow wow، في صندوق. نفتح نشوف. 50. حظك ونصيبك يا فايزة. لا 50 شكل اخذت يعني ايش؟ هلا انا وشوفوا ايش طلع لي كمان. شوفوا شوكولاتة وهديه. وهيك نكون وصلنا لنهاية الفيديو. مبروك. وهيك نكون وصلنا لنهاية الفيديو، بتمنى تكونوا استمتعتوا. تنسوش تحطوا like و share و subscribe و comment وتفعلوا جرس الاشعارات عشان يوصلكم كل جديد احنا بننزله. وبس، سلام.